واحد. السلام عليكم، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ ايوا اش كتعاودوا؟ يلا واحد ال like، الله يجازيكم بخير، واحد ال like قبل ما تبداو. اللايكات هما اللي كيعاونوا القناة تحرك وتزيد القدام، واش اللايكات راه نقاصوا، شجعوني باش نبقى نحط لكم انا الفيديوهات كل نهار. المهم كما كتشوفوا خرجت قديت الدار، راه كانت والو، حبه ديال شي حاجة ما كاينه في الدار. ششت واحد الدجاجة، خديت قطر معدنوس، الزيتون، الخل، خديت واحد التفاح لقيته شوية ناقص، التفاح اللي لقيت تما الخضرة كلها عافية، ولكن ماشي التفاح ديك الغالي، كلشي كيمشي على جيبو. خديت التفاح شوية لقيته رخيص شوية، خديته تشهيته هذا. المهم خديت خبيز الزرع، خديت المسائل اللي خاصاني، خديت واحد الكيكه من كتجيني السخفه كناكلها. ايوا هنايا عرفتي سخفت، عرفتي شحال ديال التقضيه جبت بوحدي، كنطيح مني راجل مني مرا، كنوض ونطيح. دابا تما عندي الضيق الكوزينة، كنبغي نصور لكم كلشي حاطه ساعة، كنحيد هادوك وعاد هزيت الخضرة صورتها. خديت خيزو، البصله، مطيشه، البطاطا، وخديت شوية الفلفله والدنجال. قلت لهم حتى حبه ديال الخضرة ما عندي، خديت كلشي باش نتهنى ونرتاح. ومنين تسالي ليا عشان يمشي، ولكن راه الشياط عرفتو 10 ديال الدراهم البطاطا الكيلو، 10 ديال الدراهم. وما نسوش على الخيزو 140، البصله كذلك، مطيشه. زعما كاين الناس اللي عندهم الدار كبيرة مساكن، الله يحسن العوان والله العظيم. والوقت صعابت والفلوس ما كايناش، دابا الفلوس قليله. دابا انا عندي مثلا الراجل كيعطيني 1000 درهم، هي اللي عندنا كتكسب 1000 درهم، شحال غدير لك؟ كتكمل لك الشهر، تخلصي الماء والضو، شنو غير شهر واحد ديال شهر 8 جاتني 4700 اقسم بالله. وعاد باقي ليا 9 وديال 10 بجوج 3000 ريال، حيت كنت في دار اختي داكشي ما جاش غالي. ايوا باش غتخلصي هاد الماء والضو من 1000 درهم وتخرجي منها هادشي كامل، كي غديري؟ والله العظيم راه غير البركة الله، الحاجة ملي كتكون حلال وداكشي ربي تيبارك فيها، الحمد لله. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال، الله يرزقنا يا ربي، الله يجيب الرزق عاوتاني باش نكون. ايوا هنايا نضت واحد النوضه، انا طرقت داك الدجاج شوية، غسلته بعدا كاينه في الاول مزيان، حيدت داكشي اللي فيه وحيدت ليه الجلدة. انا كنحيد الجلدة لكلشي، كنخلي غير داك الجناح. وهنايا مع وقطعوا لي على 4، كنزيد نعاود نقطع انا داك الفخذ الكبير كنقطعو على 2، وهذا باش كنعرف نقاد. دابا انا والراجل كنعرف نقاد، عرفتو راه 400 ريال الكيلو الدجاج. انا راه تصدمت ملي كنا كنديرو تبارك الله انا والراجل نص دجاجه، دابا وليت كندير غير 2 طروف انا وياه. كلشي غلا والمصاريف غلات، ما بقى كيقد والو. مع دابا عاوتاني تزادني الويفي، خصني نبقى نخلص 4000 ريال. ايوا نقول لكم والله العظيم راه ملي تكون واحد الرزق حلال تيبارك فيه الله، والله العظيم. ايوا دابا هاد الايام غتشوفوني غنبقى جالسة غير في الدار، غير الا كنخرج نتسرى في شي قنت كنرجع. نتوما عارفين دابا انا في الدار والراجل خصني نجمع الدار، خصني نقابل شوية الراجل، ولا خصني نبقى جالسة معاه شحال تيولي في الدار. دابا كيمشي للجامع وكيجي، كيمشي للجامع وكيرجع كيعقل. كندير ليه الساروت، درت ليه واحد الخيط في الساروت، درتو ليه في عنقو، خشيتو ليه في عنقو باش ما يتلفوش ولا هذا، كنراقبو. واش هاد القرعة قلت لكم ديرها غير الملحة ديال الدجاج باش ما كنخشي يدي في داكشي، ما يمكنش لي نعاود نطيب بها، كنخليها غير الدجاج هاد الملحة هادي القرعة. ودرت هنا شوية ديال السكينجبير باش يعطي الريحة، كيحيد ديك الزفوره مع الخل والحامض وهذا وصافي. غنرقدو شوية بلاتي عاوتاني تنجمع الدار ونطيب غداتي وهذا، وعاد نوض ليه هو. وهنا كما كتشوفوا قلت لكم حتى حاجة ما عندي في الدار، وملي كنجيب القزره ما عنديش كنخليه على برا تيتحرق وتيخسر ليا، كنصدق كنلوح. ايوا باش نقول دابا غادي نجيب واحد شوية 2 دراهم فيها شوية الخير والبركة. ايوا قلت غادي نديرها في الماء ترقد شوية، الترقيده الاولى واحد شوية، حيت كيبقى يخسر ملي كيشرب الماء بزاف، كتخليه بزاف كيلوى وتيتحرق. غنخليه غير شوية وغنشوفوا اذا كان مرمل بزاف نعاود نخليه المرة الثانية، ما كانش مرمل غنعاود نغسلو مزيان. وداك الشيء اللي درت، يلا نقيته وقديته وحطيته هنايا. كما قلت لكم الراجل دات ليه الساروت وكنحضيه، ربما واش غيهز الساروت ولا لا، كنقول ربما نكون خارجه يبقى واحد في الزنقة كيتسناني، كنبقى نحضيه، كنقول ليه شوف انت الساروت اللي راه تلفتي غتبقى في الزنقة، ما كاينش اللي غادي يحل لك الباب، يعني يمكن نكون خارجه نجي حتى العشية تبقاي في الزنقة. قلت ليها انت، قالت لي الخيط خشيتي له في راسو، قلت لها انت باش ما يطيحلكش ما تجيب لا والو، ها انت يا هو الخيط، ملي تبغي تحل الباب جبدو، ملي تبغي تخرج خشية في عنقك. المهم كيمشي غير للجامع ويجي. وهاد الايام يا شنو نقول لكم، اللي دار لينا شي حاجة واللي اذانا الله ياخذ الحق. انا كنقول حسبي الله ونعم الوكيل في من ظلمني، كنقولها. عرفتوا النمل البنات ما بغاش يحيد، عيت ما نحاربو، درت جافيل، الملحة، الابزار، السودانية اللي كيقول لي شي حاجة، وكنحك وكنرش بايك وكندير. عمر هاد النمل ما كان عندي في هاد القضية هادي. وهادشي ملي دخلت قريت عليه داكشي، قال لك الشيوخ العلماء كيقول لك اما من السحر اما من الرزق. الرزق باقي ما شفناش، هادي راه عام هو عندي منتشر، الله يجيب الرزق، ولكن اكثرية من السحر. علاش؟ باش تاكدت انا السحر، حيت الراجل ما بقاش كيبغي يجلس في الدار، ولات كتجي عمر ما كان وقع لي هادشي، كتجي بحال القنطه، كتقول لي، كيقول لي والو نخرج ولا نقطع حوايجي، كيغوت كيقول لي ما كنجلس. تخيلوا البنات كل 5 دقائق ما كملش كيخرج، كيهبط لجهة البحر كيبقى جالس جهة البحر. تخيلوا ديك المرة 11:30، اقسم بالله 11:30 كيقول لي نخرج، كنقول ليه راه الليل هذا فين غتخرج في الليل، راه الليل وال chantier تمايا جيت الظلام وهذا فين غتمشي، جلس. ولا ما خليتوش كيبقى يغوش يقول لي نقطع حوايجي، كتجي بحال ديك القنطه بحال الخنقه، كيقول لي خصني غنخرج كنقنط، ما بقاش كيلقى الراحة في الدار. تخيلوا كل 5 دقائق. وتخيلوا هذا الشيء اللي جا هو كان كيجيني انا ملي كنت كتقول لي جلسي في دارك جلسي في بالك ما كيغدايعها، وراه انا ما كنتش كنحمل الدار نجلس فيها، كنت غير كندخل كتبان ليا ظلام، خصني غير نهرب بحالي مابقاش جالسة. وهداك الشيء اللي كنت كنحس به انا هو اللي كيحس به دابا. هو دابا تيجلس 5 دقائق تيخرج، تيجلس على شي يقول لي قنط قنط، ما بقاش مولف، كان كيبغي يرتاح مجبد كيقول لي نتكا، دابا والو. وتخيلي بالنهار وبالليل ما كيجلسش، ما كينعسش بالليل، غادي جاي غادي جاي غادي جاي، ما عرفش هادشي اللي جاه. والله ضاخ بعض المرات ما كيتوضاش، كيولي غير يعني دوخوه ما عرفتش. الا شي حاجة من عند الله مرحبا بها، ولكن ربي راه ما تيعطينا شي حاجة خايبة، راه كتكون شي حاجة خايبة من انفسنا. كنقول لك قلت لي نتايا قلبتي عليهم، هادوك اللي مشاو داروا شي حاجة خايبة انت قلبتي عليهم. كنت داخل سوق راسك وجالس متبت في الدار ما يوقع لك والو، انت مشيتي قلبتيها، انت جبتيها في راسك. دابا عاد بديت كنقول ليه مع ما عنديش تلفازه باش نطلق سورة البقرة، كنقول ليه شد القران وبقى تقرا سورة البقرة، قراها بزاف قراها بزاف، راه مزيانه للسحر وهذا والعين، راه هي السحر والعين كلشي كيوقع ليه بحال هكا. عندك العين والسحر كتجيك بحال القنطه بحال الطجه، كتبقى غير طاج غادي غير طاج، ما كتبغيش ما كتحملش الدار تجلس فيها. راه دازت يعني حتى انا كانت بحال هكا، ولكن انا خليت لهم غير الله سبحانه وتعالى. انا كنقولها ديما فيما نصلي كنقول حسبي الله ونعم الوكيل في من ظلمني في من اذاني، هذه اللي تنقول، وربي غادي يبين لي فيهم العلامة. هنا كما كتشوفوا ساليت اليوم تماره ودرت غير غدا ديال نتوما عارفين كنقولوا لك، تيقول لك العتاقه هي المطيشه والبصله داكشي مشرمله، كيديروا عليها كفيته، غندير عليها كفيته دغيا حيت تماره، وديك الدجاج خصو يلاه يتغسل يبات في الفريكو، عاد انا كنبغي نطيبو حتى كيبات في الفريكو. دابا لا، دابا جبت معايا ديك الكفيته، قلت غادي ندير بصيله مطيشه مشحره ولا اقامه وغندير معاها كفيته وصافي. ملي غادي تشحر ديك البصله مطيشه مزيان ما كتبقاش باينة، كندير عليها الماء. ملي كندير عليها الماء كنخلي ديك الماء حتى كيغلى مزيان، حتى كيغلى. ملي كنشوفها بحال هكا كندير القياس اللي غطيب فيه الكفتة. انا كندير الطياب ديال البقري الكفتة بحال كنطيب الدجاج ولا شي حاجة، باش ما كتبقاش تضرك تبقى تكرعي وشي حاجة هكا، كطيب مزيان ما كتخافيش ما كتكرعك لا والو. ايوا صافي غير شفتو دابا بحال هكا غلا، درت هذيك الكفتة. وهنايا كما كتشوفوا راه طابت الكفتة ديالي وصافي سالات، يلا طفيت عليها. دابا ديك المريقه كتجي مطيشه معلكه، كتجي غزاله كتحمق. وكيبقى لكم البيض اختيار، بغيتي تفقسي عليها بيضات ملي تبغي تحطيها فقسي، ما بغيتيش تاكليها ديري لها بحال هكا كيما عجبك غديري ليها. ايوا هنايا نضت بعد ما غسلت الدجاج وقديته ورديته في الفريكو، ناضت كندردك على هاد الماعن، درت تيلو جافيل هما كيحيدو ديك الريحة الزفوره ديال الماعن الماكلة وداك الشيء ديال الكفتة وديال الدجاج وهذا ضروري جافيل. هو جافيل اصلا كنغسلو به الماعن يوميا تيدو جافيل. ايوا نت هنايا كندردك على هاد الشيء، عرفتي سخفت، عرفتي هاد النهار هذا والله عرفتي شنو كتجي كديري كلشي. في دقه واحدة، كتجي شوية صعيبه. ما كانت عندي حتى حبه في الثلاجة والو، لا دجاج لا حتى شي حاجه. ومشكلة انا ملي جاتني 4700 تكلخت، كان عليا ملي نمشي لدار اختي نجلس داك الشهر نطيح المكانه، حيت ما كانت عندي حتى حاجة في الفريكو، حتى حاجة في الثلاجة كانت خاويه. هنا باش جاتني شوية تكلخت فيها صراحه، مع كتاب ماشي مشكل. والحمد لله اللي كنت في دار اختي جاتني غير 80 درهم ديك 4700. ملي كان قبل هو هنايا الميهات يدخل طواليت يقب في الماء ويخرج ويكب في الماء ويخرج. واه بزاف زعما كاين اللي ما عندوش الفلوس باش هذا، الله يحسن العوان مساكن الناس اللي ما عندهمش. كذب ليك انا دابا حيت كنعيش هاد الظروف هادي كنحس بنادم اللي ما عندوش والله العظيم. ايوا الله يرزقنا يا ربي، ترزقنا من حيث لا نحتسب يا ربي، ترزق اي واحد مسكين تا هو ترزق اللي بحالنا. عرفتي هاد البنات هاد الزلافه هادي ما سخاتش بها واخا مشقوقه، هادو ديك الزلافه الشينوا القدام كانوا، راه مني جيت تزوجت جيت عنده لقيتها عنده هاد الزلافه. عرفتي واخا شريت الزلايف عندي ما واخا تشقات ما سخيتش بها، قول لها تبقى تذكار، حيت ديك الزلايف الاصيليين القدام ديال الشينوا كانوا كيعرفوهم الناس القدام، كانوا عندنا بحالهم ساعة مشاو دقدقوا وبقات ديك الزليفه. قلت والو غنخليها. وانا جمعت كوزينتي، جمعت كلشي، وبعد ما تغدينا جمعت كوزينتي سهليتي كلشي. وهنا غنخرج نضرب واحد الدور انا وصاحبتي نتساراو في مكتب الله. المهم غنصور لكم فين مشيت غنصور لكم. وما تنساوش البنات الله يجازيكم بخير، اللي ما مشارك اشترك، عاونوا شوية هاد القناة راها 3 سنين طالعه في 4 سنين باقا واقفة بلاصتها. راه كنحاول نصور لكم ونحط، ولكن نتوما راه ما كاينش تشجيعات. الله يجازيكم بخير، ديروا لايكات ديروا لايكات. وغتقبلوا عليا دابا غنبقى نصور لكم غير في الدار، ما يمكنش نمشي لشي بلاصة، حيت نتوما عارفين دابا الراجل خصني نراقبو، خصني نشوف شنو كان، واش تبت عقلو ولا جلس ولا هادي. وهنا كما كتشوفوا لبست السروال ديالي في الزراق زوين واسع مع السبر ديالها بيضاء. السبر ديالي هي اللي كنتمشى بها ملي كنكون خارجه باش ما تضبرنيش رجليا، غير السبر ديالها كنعطيها l'attaque نمشي. وخرجنا هنايا نتمشاو، حنا كنتمشاو مشينا وراجعين دابا غادي نأيت باها، مشينا نتمشاو فيها شوية، نخضروا عويناتنا ونتمشاو. جينا لديور الجامع، محل ديال الزرابي تبارك الله، حدا أيت باها، محل تركي، راهي تركيا والمغرب. هذا محل تركي الفرع ديالو كاين واحد هنا وواحد في كازا، وعندهم واحد زربيه صيبوها في تركيا وجابوها حطوها هنايا ديال صومعة هذا ديال الحسن الثاني، مسجد الحسن الثاني اللي في كازا. هذه معلقين هنا شوفوا cadeau حاطينها هنا معلقينها بحال هذه. دابا قلتي وحده اللي كاينه ياك، وحده في كازا وحده هنايا، يعني جوج اللي كاين في المغرب. حتى هي عندهم علقه تما. بحال دابا هذا اللي كيصيبها كتعطيه بحال دابا شي حاجة ويصيبها. شو هادي في البيض والجناب ديالها بال rose bébé، غزاله. هذاك الشيء غزال. هادو الزرابي ديال تركيا، شي غزال. ها هو المحل ديالو في ديور الجامع حدا ايت باها، في الصف ديال ايت باها. اللي بغى شي زربيه يجي، داكشي عنده غزال غزال غزال. قلت هادو ديال تركيا هادو. زوينين تبارك الله. كديروا شي ثمن زوين اللي بغى يشري. ها هادو les tapis الصغار، هذاك الشيء غزال عندهم.